لسه زعلانة على ناهد؟ ليش حبيبتي؟ ناهد ما بتستاهل الواحد يزعل عليها؟ مالك يا اختي بتكلميني من مناخيرك كده ليه؟ كلنا زعلانين عليها، بس ما تسوقيش فيها احسن لك. تنبهي بالعزا انتي والخان تبعك. مالك يا بنت انتي اتجننتي ولا ايه؟ هتقلي ادبك عليا؟ اتلمي احسن لك. ها؟ حاجة تطولي لسانك. شوفي حنة، انا ما عاد فارق معي. ها؟ شو بدك تعملي اعملي. وعزة جلال الله يا شمس لاقتلك وموتك وامحيكي على وش الارض وادفنك هنا في قلب الاوضة دي. كثير خوفتيني، انقلعي لبرا، اصلا انا ما عاد بدي اشتغل كده. ماشي يا شمس. يلا اطلع قوام. حاسبنا اخي بالفواكه اللي اكلتها من البستان. كتر خيرك. يوه شو صار لك؟ الله لا يشبعك مني. عيدة لانك ظريف. بسم الله الرحمن الرحيم. انت مين وشو عم تعملي هون بنص الليل؟ انا حرمة على باب الله. ايوه كلنا على باب الله، بس ليش قاعدة هون مثل قفة الهم؟ جوعانة، ابني صار له يومين ما رضع. عتلي حمى عليكي، قومي قومي قومي، أنا بطعميكي، قومي.